تحب الله صح؟ ورفعت يدك. والله ما عندي أدنى شك أنك تحب الله، وأن الله في قلبك عظيم، وأن الله في قلبك عظيم. والله يا الغالي ما جعل الله صلاة الفجر، يا من ضيعت صلاة الفجر في هذا الوقت. والله يا الغالي يا من رفعت يدك، ما جعل الله صلاة العصر في هذا الوقت إلا ليختبر الله حبه في قلوبنا. إلا ليختبر الله حبه في قلوبنا. يا من قدمت المخدة والفراش في صلاة الفجر على صلاتك، أين حب الله؟ يا من قدمت المباريات والمحادثات والقنوات، أين حب الله؟ يا مهموم يا مغموم افزع إلى الصلاة. يا من تعاني الضيق والنكد والديون افزع إلى الصلاة. يا من أتعبتك صروف الحياة افزع إلى الصلاة، فهي وصية الله. واستعينوا بالصبر والصلاة، واستعينوا بالصبر والصلاة، إنها لكبيرة إلا على الخاشعين. ما كل إنسان يطيقها، كبيرة إلا على فئام من الناس، منهم يا الله على الخاشعين. اللهم اجعلني وإياهم من الخاشعين.